السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحالة محمد علي بخش، عاصفة الحزم تضامن مع رجال القوات المسلحة الحد الجنوبي. والحقيقة الوطن هذا الله يديم النعمة والله يديم أمنها وأمانها، وأشكر كل من استضافني في محافظة الطريف، وأشكر الدكتور مدير جامعة طريف الدكتور مذكر ناصر القحطاني، واذكر جميع الزملاء اللي في الجامعة والطلبة اللي استقبلوني استقبال حار الحقيقة، شكرا لهم. واشكر اخي الصديق المصور آسف، نعم محمد آسف، واشكر اسد الله، واشكر الشيخ خليل، هذولا مدرسين في جامعة طيبة. واشكر جميع من استضافني، محافظ طريف، مدير شرطة طريف، مدير مرور طريف، وجميع اهالي طريف، واشكرهم. واشكر جميع من رافق معي في طريف، الله يذكرهم بالخير ويعطيهم الصحة والعافية. الرحالة الدولي محمد علي بخش، باكستان، جنسية سعودي الانتماء، سعودي المنشأ والانتماء. شكرا لكم، يعطيكم العافية، بيض الله وجيهكم يا طريف. चलें كيف حال سوي؟ يا حياك الله. طيب شيخ اي مدير الحرس الحدودي في القريات. سعيد محمد القحطاني. اعداد قليله ما هو كثير. صادق بس ماسكين لهم مناصب حلوه. هو اكيد ما بيجي مديرته الا منصب. اي نعم. मेरा एक और सही है आज आपका क्या बोलते हैं, चाय पिएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर जरूर। आपको बच جامعة الحدود الشمالية في طريف، كليه جديده. كلية جديدة. السلام عليكم. بارك الله ما شاء الله. السلام عليكم. يا هلا يا مرحبا، حياك الله. يا مرحبا، الله يسعدك. الله يسعدك. يا هلا يا مرحبا. أنا مرات المدينة المنورة، مرات جامعة طيبة والجامعة الإسلامية. الله يحييك. فقلت جامعة غير مرة وشوف كيف الحال؟ شلونك؟ الله يسلمك. يا مرحبا، حياك الله. كيف حالك؟ إيه دكتور؟ ساكن فين؟ موجود. شو اخبارك؟ الله يقويك. شاهي اللي يعجبك. كافي في لقى ها؟ شاهي جسام. ليش؟ كيف الحال؟ السلام عليكم. كيف حالك؟ يا هلا، شكرا يا استاذ. شكرا لك يا الله أبو. يسعدك. كيف الحال؟ الله يسعدك. الله يبارك رغم جولتنا احنا طيب كنت في الرياض قبل الاسبوع الماضي. ايوه. استقبلنا المحافظ هناك، واستقبلنا اللي هو القائد حرس الحدود ساعد العميد
السلام عليكم. السلام عليكم. حياك الله، حيا الله الرياضيين، حياكم الله. كيف حالكم؟ طيبين. حياكم الله. كيف حالك؟ حياكم الله. تفضل حالكم. كيف حالك؟ بخير، شلونك؟ طيبين. كيف الحال؟ حياكم الله. الله يبقيك. كيف حالك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ طيبين. حيا الله الرحال. الله يبارك فيك ويعطيك العافيه بيض وجهك. كيف الحال؟ طيبين. شلونك؟ سعدنا بحضوركم. انا اللي حريص من الزياره هذه ضمن الجوله انا فامسك بالمحافظه ما شاء الله. اي نعم، مرينا المحافظه بالمعروض كذا ما شاء الله. من فين جاي ما شاء الله؟ انا عند الراجل وجه اذا المملكه وخارج المملكه ما شاء الله. عسكر حزم تمام مع زياده قوه تونسي ما شاء الله. باكستاني اصل اسمه ما شاء الله. مواليد المدينه المحافظه تلقى في بيت مدارس ما شاء الله. عايش كل حياته جاي على الدراجه الان؟ الدراجه في المملكه. طالع الان عرعر. اي نعم، في دراجون اذكر موجودين هنا يستلمون يوم حقين الطريف. فقال نبغى نشارك معك على اساس يوم حق الطريف. مشارك. فكلمت المحافظ تحول الخطاب باسماء الشباب اللي هنا تروح للامير ودي ابى استمع موافق بس يجي. انا معي موافقتي بس عشان الشباب يبي يشاركون معي طبعا. عرعر وانا على كم ما شاء الله. طيب بعد عرعر وين بتوصل لك التحويل؟ طالع على الرياض. بطلع الرياض برضه عن طريق الرفحه. لا اطلع سيارة ما اطلع. لان انا باقي من الخليج من الرياض. بس المكان ما فيه هي فيها كل شيء. ابها رحت لها كل شيء. ابها اجيب. ابها كيف رحت لها؟ عن طريق الحجاز ولا طريق الساحل؟ لا عن طريق الساحل اجي. بس كيف من عند الدرب من عند الدرب. ايوه بس من عند الدرب تجي لي مشينا حوالي 45 كيلو في 15 كيلو لا فيها قوه شويه وقفوني. وعندي طال عمرك شو اسمه؟ قصة الرحلة هذا أمير الرياض أمير المدينة الأول سيد المدينة سلمان قائد مساعد أمير مكة المكرمة محافظة جدة فيصل بن خالد. فيصل بن خالد أبها هذا طال عمرك اللي توفى شوف المجلس زميلي توفى معه. الله فهد الله. الفطيش توفى معه حق الله الرياض. يمسك الله ويجنن إن شاء الله. أمير القسيم أمير حايل هذا معالي الفريق سليمان هذا صاحبي سليمان العمرو صديقي. نعم يا نعم حبيبنا. بس ودك تعطينا خبر اقل شيء. هذا الله يذكرك هذا مساعد هذا مساعد جوزات وهذا سليمان جوزات الرياض. اللي يشك عندنا في المدينه المنوره. هذا مدير عندنا. هذا العتيبي مدير دوريات الامن العام. شوف دوريات الامن العام. هذا اللي هو طال عمرك شو اسمه حربي حفظ محمود حفظ الوطن حفظ الوطن في المدينه. هذا المدينه غربيه المدينه. هذا حكم العام. هذا الهيئه العامه للاحمر السلطان قائد قوات الامن في المملكه. هذا لقاء تلفزيوني في الامارات. الامارات العرب هذا سجل الصور هذه والله العظيم خدع علي هذه باكستان تشرف هذه المملكه للمملكه. هذا ابن عمه مو اللي بالطايف. هذا لا هذا عبد الله. هذا كان الزراعه اول. ايوه كان هذا صار سفير في ابو ظبي كنت عندي انا. هذه الصوره في ابو ظبي. بعد هذا نادي النصر. هذا
حي سجن فيصل بن عبد الرحمن. الحارث ايام سعد الحارث قديم قلت اللي كان في اي مصر. والله. وهذا قصر الشبرا اللي بالطايف، قصر الملك عبد العزيز. هذه بالامارات. اعطونا الدرع واعطونا وصم ما بس سفيد مثل ما مر عليك باكستان. الله يحييك. يعطيك العافيه. الله يحييكم. حياكم حياكم. ما شاء الله ما شاء الله كان موسم طاب انडिया से ما شاء الله. دكتور عمر هاي والله قال داير شنو؟ قال والله داير يوسف. قال والله حسها مرق. هو سالفة لنا سالفة. قال والله قال والله العظيم. Glad to see you. الله يبارك فيك. هذول حبايب सेल्फी ले लेंगे مع الامراء مع الكل، يعني ما في مشاكل. بس اذا سوى مشكله مصيبه كبيره. طعم يجيب لك اياها طعم. دكتور كويس. انا مش اقول لك الحين، انا عشت سوداني 20 سنه. حبايبي لا هنا في السعوديه ما في مشاكل، ما يسوي مشكله، بس اذا يسوي مشكله يسوي مشكله كبيره، ما يسوي لك اياها صغيره. مهدي سلمت تحت. ويا من الرياض. ما شاء الله ما شاء الله. شفته تحت. اسمه كريم طه نتيجه. ये हमारा चीज़ मुख्तमिल है रही इंडिया में मशहूर कुछ भी नहीं दे रही सर मुख्तमिल इंडिया में इंशाल्लाह मशहूर होंगे क्या बात है नहीं ये كيف الحال؟ الله يبارك فيك. السلام يا شباب. كيف الحال؟ شلون سعيد؟ شلونك؟ كيف الحال؟ احنا دراجة هوائية المملكة بخارج المملكة. الله يحييكم ويقويكم ان شاء الله. واخترنا من ضمن الرحلة colleagues friends حسين جوارنا بدر المومني دكتور وسام قداشي. يا سلام. هذه شوف عندهم الكنافة 100%. شوفوا 100% صح ولا لا؟ أنا باكستان بس جيت الأردن، جيت سفير في شهر شوية أكثر من شهر. جيت بالدراجة. بس عايش في السعودية صح؟ حيا الله. يعطيك الملك عبد الله، فندق القرطبة، المائدة، حرمة العين. वीडियो جيت والله. ओके ओके شو ليش؟ بعدين جينا جلسنا في حرمات العين فيها جوا شركة معروفة، فندق كبير هذا. هذا المادة. 6 أيام 6 أيام جلست فيه. حياك الله. الله يعطيك العافية يا رب. ومرينا شو اسمه وفخر لنا يا طول العمر. أنا
ये आपके साथ ज़रा والله الحمد لله يعطيك الصحة والله تو سمعت الأخبار كانت صعبة ولا كيفاش؟ لا بالعكس والله من 1424 عندي رحلات. والله يعطيك الصحة. لا طبعا 39,000 كيلو بالدراج. والله يعطيك الصحة. يعني هذه قليلة كمان والوطن يستاهل يعني. يستاهل لا لا يستاهل والله. كل الأوطان أنا أتمنى للبلدان العالم الأمن والأمان. إن شاء الله. الله يفكنا من الإرهاب. الله يفكنا من الأعداء. آمين يا رب. ربنا يديم الأمن والأمان. جميع الدول والله. إن شاء الله إن شاء الله. شكرا. والله يعطيك الصحة نشجعوك إن شاء الله ديما الأمان إن شاء الله ديما بالإنجازات. الله يخليك. كيف الجزائر؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يعطيكم العافية. الله يحييك. وحاول محمد علي بكش باكستاني جنسية من المواليد المملكة العربية السعودية. نعم. عاصفة الحزم تضامن مع ارتجاء القوات المسلحة على دراجة هوائية. داخل المملكة وخارج المملكة. يشرفني اليوم أجي الجامعة. يعطيكم العافية. نبغى تقومون بس كلكم ناخذ صورة ذكرية لو تكرمتوا. وإذا شفتوا واحد بالدراجة في الطريق تراني أنا ها. هذا قبولنا يقولون هنا نجمع كلنا. يلا تفضلوا. أول شيء أتمنى لكم التوفيق والنجاح والشهادة إن شاء الله ونوصي لكم الدكتور أسد كمان. الآن جيتكم الطلاب المرة الجاية إن شاء الله جيتكم المدراء. كل واحد ماسك له منصب إن شاء الله أجيكم ألقاكم في الدوائر الحكومية سواء في الجامعة أو في رجال الأمن مثلا. أتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. تصيرون كلكم مدراء. أنا اجتهاد أنا لي 15 سنة مجتهد بالسيكل ترى. ومن سكان المدينة المنورة من مواليد مدائن صالح تسمعون فيها محافظة العلا وعايش مع عنزة. بيض الله وجهكم كلكم كل القبائل تاج راسي. يعطيكم العافية بيض الله وجهكم ما شاء الله تبارك الله. أنت سيني كريم. اوكي على هنا. طيب احنا اول شيء نرفع المقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز والى ولي العهد الامير محمد بن سلمان والى الاسره المالكه والى الشعب السعودي المملكه العربيه السعوديه والى اهالي محافظه الطريف. اشكركم من اعماق القلب وحنا فداء هذا الوطن. اصلت عن نفسي ونيابه عن جاليه الباكستانيه في المملكه العربيه السعوديه. ايش كلمتكم انتم للوطن يا شباب؟ الله يديم الوطن. لقدام ان شاء الله لقدام ان شاء الله. شكرا لكم بالتوفيق ان شاء الله. شكرا لكم. شكرا हमारे पाकिस्तानी काफ़ी इधर आप देख रहे हैं ये यूनिवर्सिटी है इधर तरेफ में। आज मैं उनका मेहमान हूँ। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर असद साहब का और आसिफ साहब का और जो भी इधर हमारे इधर पाकिस्तानी कमेटी के हैं मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। बड़ी मेहरबानी आप लोगों की और अल्लाह ताला इनको और शागिर्दों को तौफीक देगा इंशाल्लाह। शुक्रान यातिकुम अल आफिया। तौफीक इंशाल्लाह। तौफीक والله أتمنى لكم التوفيق إن شاء الله.